شوفوا من البارح وانا نترعد، عبالكم راني مقنوطه. شوفوا كاين حوايج الناس ديرها تبان لهم حاجة صغيرة وانا نشوفها حاجة كبيرة، وكاين حوايج الناس تبان لهم حاجة كبيرة انا ما نقيمهاش، تبان لي حاجة صغيرة. صرات البارح حاجة، انا قاعدة في la chambre، انا j'ai un principe، انا صاحبي معاه 4 سنين، l'ex تاعي تعرفوه، 4 سنين jamais دخل عند قسام رب الدار نتاعي، نقول له même توحشني نطفي على ربك التليفون تسكرها، malgré كان داري رجع يتخايلها ما يجينيش في الدار. ما انا عندي لانتي ولا نكون هكا مريزيرفيا طابله ويجي واحد هكا يجي يدير لي ال clown ولا السينما عندي في الطابله. ياك انا كاينين حوايج ما نقبلهمش، كاين حوايج ما نقبلهمش. donc انا انسانه ما نعرفها، ما صاحبتي، ما voilà غاضتني في ايامات كذا، بصح ماهيش انسانه ما نقصر معاها، مش انسانه ما نحكي معاها، ماهيش انسانه elle fait pas partie de ma vie cette personne pour que تجي l'hôtel et elle se permet de هكذا تعيط غير كيما انا. l'hôtel عقدت على ربهم، عقدت على قسام الرب الراسه تاع والديهم، عقدت عليهم. لو كان جات عبالكم واش حسيتها؟ حسيتها اغتصبتني، جات اغتصبت l'intimité نتاعي وراحت. جات وباينه باللي شوفي احلام، كنت نحبك ونقادرك ونعزك، بصح ce que tu as fait يا اختي، كنتي حبيتي تشوفينا كنتي قادرة تعيطي تقولي اني حابة نشوفكم، انا نبروبوزي لك. انا شوفي انا ديريها مليح في بالك، انا ما نخلي حتى واحد يخلص عليا. وانا عيطي قال باغي نشوفكم، نقول لك اختي نتلاقاو في كاش بلاصة، نعرضك على قهوة، غدا، عشاء، اللي بغيتي، نعرض اختي ونتلاقاو. انا باش تجي تصدمي لي l'hôtel بلا ما تشاوري بلا اختي، جاب ربي انسان انا جاية نضيفه شابعه رب حياتي. imagine عندي صاحبي، imagine جبدت في علاقة جديدة وواحد ما على بالو، imagine عندي حوايج ما نحبش نبي، حتى ولو لو كان كنت بنيتي، لو كان جات بنيتها طلعينا، نقول طفله ما عارفه ما والو. قالت لك جات عيطت لهم انا la réception، عقدت عليهم، قلت لهم ماما تعيطوا لي تقولي عندك visiteur، ناكسبتي ولا ما ناكسبتيش؟ شكون انت باش تجي دير ربي surprise انا في l'hôtel اللي راني فيه؟ ما فهمتش، sachant que déjà هضرتي عليا ولا مش عارفه ربك. en plus جات في لقطة كنت شوية مشوطنه parce que كنت مزروبه، لازمني نروح l'anniversaire تاع l'amie تاعي، j'ai un autre ami qui a fait un accident de voiture. كنت شوية ما وكان كنت في عقلي كنت نقولها اختي حبيت تشوفيني عيطي لي، عندك numéro التليفون تاعي، زميليش. حسيت اختي جات هكا اغتصبت لي حياتي ودخلت. جاب ربي الواحد ما راه داير والو في حياته. imagine يا رب هبطت تصوار كيما صورت مايا، كيما صورت بزاف عباد. imagine جات لقاتني مع واحد، نقولها دقيقة كنا هبط لك هذه دنيا يا نمي. الحمد لله الواحد ما يدير والو، يعطي شي روحو بروحو، ما عندوش واحد يهز عليه لي زاتو. imagine heureusement الواحد جاي دائما، الحمد لله الواحد ما يدير والو، يعطي شي روحو بروحو، ما عندوش واحد يهز عليه لي زاتو. imagine heureusement الواحد جاي دائما يفرش les valises نتاعو، بلي انا كنروح les hôtels دائما bordel عندي في ال chambre، تقول عمري ما درت ال ménage، عمري ما هزيت حوايجي. imagine تقول لك شوفي كش معفونات يا اخي، هما ربهم في هاد المعايره. imagine c'est mon intimité، نيك امك، c'est mon intimité. قيميني، عيطي لي يا اخي، ما فتقيمي كاع ال social. سمعوا ربكم، انايا من نهار دخلت رب الانستغرام هذا هبط رب ال niveau وتعرفت على ال social تاع الجزائر. genre appelle-moi، قيمي ربي، ما تعرضينيش لدارك parce que انا ما ندخلش للديار. قال بغيت نشوفك appelle-moi، نعرضك، تخلصيش عليا انا نعرضك. باش تجي تدخليني انا l'hôtel وراني مريزيرفيا وشغل normal، باش دير story بالطفله وتقرعج تجي رايحة. من البارح وانا هكذا هكذا، انا عندي حوايج، عندي des principes في حياتي، des limites اللي ما يديباساوش، يعني الرحمة تاع والديا. بات عباكم كنت مطروشه البارح. البارح tellement شوفوا عيط لي amie تاعي دار accident، كنت مزروبه لازمني نروح l'anniversaire، choc. ما فقتش même pas واش كنت نهضر عباكم. déjà كي دخلت كنت لينا l'a remarqué كنت مخطوفه، ما فقتش même pas كنت نهضر معاها، على بالكم ما فقت واش كنت نهضر. كنت غير نبدل في قشي، نبدل في tenue مرختها، ما عرفتش même pas واش نلبس واش ما نلبس، ما عرفت روحي واش نهضر معاها واش ما نهضرش معاها، ما راني فايقه الطفلة واش راهي دايرة. ما واللي زاد قعرني، une fois وصلت لل restaurant قاعدة نهضر مع l'amie تاعي، سقسي علي دارك اليوم، ومن بعد قاعدة نقول لها شا صرا شا صرا، ومن بعد رجع لي الفيلم باللي الطفلة جات دارت story وراحت. قيمي يا ربي قيميني، قال اختي روحي نتلاقاو. je sais pas انايا انا حسيتها استغلال، استغلال، viol. لكم من الاخر كيفاش فهمت ال visite نتاعها. جات دارت story بلينا buzz، وجات on sait jamais تحوس على ال sugar daddy تاعي اللي هضرت عليه مره باش ما تزقاتو. ما كانش. انا هي شي كورت نفسي، انا هي شي كورت نفسي، انا ما عنديش شوكر عليا، ما كانش. يا كان يخلصوا عليا. واللي حب باش نغلق لكم فمكم مرة واحده، اللي قالوا لي البارح قلت لها merci pour la surprise، هذيك story كانت مخدومة وانا ما كانش عندي الوقت، كنت مزروبه، جات في وقت خرجت من الدوش، شيحت شعري ما مشتوش même pas كي الناس، كنت نبدل في les robes واش نلبس، ما ماكيتش même pas كي العباد، وخرجت نجري parce que كنت لازمني نروح l'anniversaire. Déjà كنت حابة نروح 22، رحت minuit parce que درت retard، l'ami تاعي دار accident، c'est-à-dire ما كنتش même pas مبرونشي مع ربهم من الاخر.